يكون يتناهى في الكبر إلى المجرة ويتناهى في الصغر إلى الذرة، والإنسان وسط بين الاثنين. وأنواع الخفاء كثيرة، خفاء من فرط الكبر، وخفاء من فرط الصغر، وخفاء من فرط البعد، وخفاء من فرط القرب، وخفاء من فرط العلو، وخفاء من فرط الانخفاض، وخفاء لخروج الموضوع عن نطاق الحواس لكن دخوله مع ذلك في نطاق الإدراك، وخفاء لخروج الموضوع عن الحواس وعن الإدراك معا. وهنشوف الأنواع دي نوع. خفاء من فرط الكبر وهو خفاء الله سبحانه وتعالى، فهو الأكبر ولا يوجد شيء أكبر منه، هو الأكبر مطلقا. ومن فرط كبره لا تحيط به عين ولا بصر، وبالتالي لا يمكن أن يرى، يعني أي شيء ليرى لا بد أن تحيطه مجال الرؤية. أما إذا كان أكبر من مجال الرؤية مطلقا ومن كل مجالات الإحساس فيخفى من فرط كبره. أما الخفاء من فرط الصغر فمعروف، ميكروبات على بكتيريا على في الذرة، الإلكترونات اللي حكينا عنها والتموجات والجسيمات وكل الحاجات دي، فيروسات، كل دي من فرط الصغر لا ترى. وفي خفاء من فرط البعد، وده أمر معلوم، زي خفاء الأجرام الفلكية البعيدة خالص. وفي خفاء من فرط القرب، الواحد ما بيشوفش سواد عينه، من فرط قرب سواد عينه ما تشوفوش. وأيضا يقال نفس الشيء عن الله سبحانه وتعالى: أقرب إليك من حبل الوريد. وأقرب إلينا من حبل الوريد، ومن فرط قربه، وأقرب إلى الإنسان من نطقه، وأقرب إلى الإنسان من نفسه، وأقرب إلى الإنسان من الدم في عروقه، أقرب إليهم من حبل الوريد. ومن فرط قربه ما نشوفوش. أيضا خفاء من فرط العلو، وده اللي بنقول عليه الألترا فايولت والألترا سونيك، ما بنشوفهاش الحاجات دي، فوق البنفسجية وفوق مستوى إدراك السمع. ثم هناك خفاء لخروج الموضوع عن نطاق الحواس، لكن مع ذلك يدخل في منطقة الإدراك بالنسبة لأقلية من الناس، زي الجن والملائكة والعرش واللوح ومنازل الجنة ومنازل النار. دي غيبيات، لكن بالنسبة للأنبياء والمخصوصين من أهل الله ممكن يكون لهم اطلاع على هذه الأمور، الجن والملائكة والمسائل دي. فهي تخرج خارجة عن نطاق الحواس، لكن تدخل في نطاق إدراك البعض من أهل القرب من الله ومن أهل الشفافية ومن المخصوصين من عباده. في خفاء لخروج الموضوع من منطقة الحواس ومن الإدراك عموما من كل شيء. هذا هو الغيب المطلق، وهو غيب الذات الإلهية. الذات الإلهية لا تدخل في نطاق الحواس ولا في نطاق الإدراك، عالية على الاثنين، وهي في العماء المطلق وفي الخفاء المطلق، وتخرج حتى من نطاق المثلية، ليس كمثله شيء، هي تخرج أيضا من نطاق المثلية، فالوصول إليها مستحيل. لكن ربنا سبحانه وتعالى من لطفه وكرمه تنزل إلينا وتقرب بأسماء نفهمها، منها أسماء الجمال: الحليم، الكريم، الودود، الرؤوف، الرحيم، العفو، الغفور، الصبور، الشكور، كل دي أسماء جمال. الشافي، المعافي، الحنان، المنان، أسماء نفهمها، ده نوع من التنزل والتقرب. وأيضا سمى نفسه بأسماء أخرى جلالية، وهي أسماء الهيبة: الجبار، المنتقم، المذل، خافض، القابض، المميت، كل دي أسماء جلالية. وهذا منتهى اللطف من الله أن يتنزل إلينا ويتقرب ويتودد بأسماء نفهمها. وأكثر من كده، بعض هذه الأسماء ممكن نسمي بها أنفسنا، زي الودود والكريم والحليم، الحي، المتكلم، دي أسماء نسمي بها أنفسنا، لأن فعلا إحنا بنتصف، أخذنا بعض هذه الصفات فينا من هذه الصفات. السميع، البصير، إحنا بنسمع ونبصر، ممكن نبقى أهل مودة ورحمة وكرم وإلى آخره. لكن هناك أسماء لا يجوز أن نتسمى بها، مثل الاسم الجامع الله، والاسم القيوم، والصمد، والأحد، كل دي أسماء إلهية صرف. وربنا سبحانه وتعالى من كرمه أظهر وجل أفعاله وصفاته، أظهر صفاته وأظهر أفعاله، لكن أخفى ذاته. ربنا أخفى ذاته ولكن أظهر أفعاله وأظهر صفاته. وكل الكون أفعاله آياته ظاهرة، لكن هو باطن بذاته، ولا مدخل
إلى الذات الإلهية بالنسبة لأي مخلوق ولا لأي كائن، لا جن ولا ملك ولا شيطان ولا إنسان ولا أي كائن له مدخل على الذات الإلهية، فهي في الخفاء المطلق وهي في الغيب المطلق. وهو لا روح ولا جسد، أحد ما مثله أحد، بكمال النعت منفرد، ما له حد يعينه، وهو المطلوب والصمد، فجميع الخلق يطلبه ثم لم يظفر به أحد. هذا هو الله سبحانه وتعالى. وهذه أنواع الخفاء والخفايا. احنا الليلة دي هنعيش شوية مع الخفايا اللي نقدر عليها، الخفايا في عالمنا الظاهر. احنا شفنا ازاي ربنا سبحانه وتعالى أظهر أفعاله وصفاته، ولكنه أخفى ذاته. ربنا أظهر أفعاله وصفاته لكنه أخفى ذاته زي ما قلنا الذات الإلهية هي في غيب الغيب، وهي في الخفاء المطلق، وما حدش ليس لأحد مدخل على الذات الإلهية أبدا، لا جن ولا إنس ولا ملك، فجميع الخلق يطلبه ثم لم يظفر به أحد. نفس الشيء في الإنسان، تعرف جسمه مقاساته طول وعرض وأخلاقه صفاته وأفعاله، لكن لما توصل للنفس الإنسانية، سر الإنسان الأعظم هي نفسه، وكله النفس الإنسانية ما حدش يعرفه خالص، لكن تعرف من الإنسان صفاته وأفعاله. ممكن نفس الحكاية اللي شفناها إن ربنا جل صفاته وأفعاله وأخفى ذاته، نفس الحكاية في الإنسان برضه، أفعاله وصفاته ظاهرة لكن نفسه خافية حتى عليه هو نفسه. النفس هي السر الأعظم. وفي الحقيقة يعني ده إحنا حتى في الجسم معلوماتنا ناقصة، في جسم الإنسان معلوماتنا ناقصة، اللي هو الجسم اللي بنشرحه ونشوفه ونصوره. يعني مثلا حاجة زي إبر الذهب اللي بيعملوها الصينيين، كشفت وأكدت إن في جهاز كامل، جهاز عصبي في الإنسان مش معروف بالمرة ولا شفناه، جهاز خاص بمجاري الألم وبوابات الألم، بدليل إن هؤلاء الناس الصينيين يقول لك يمسكوا إبرة يحطوها هنا مش عارف الركبة، وإبرة تحت مش عارف البط، تبص تلاقي الرحم بقى متبنج، يعملوا عليه عملية وما يحسش. حطوا إبرة هنا مش عارف إيه وإبرة هنا، تبص تلاقي ممكن يفتحوا بطن واحد ويطلعوا المصري الأعور ما يحسش. يعملوا مش عارف إبرة هنا وإبرة هنا، تبص تلاقيه يقدر يفتح دماغه ويعمل عملية ما يحسش. الله، طب إيه ده؟ إحنا والله شرحنا ما شفناش. يقول لك لا، ما هو في اتضح ان في مجاري الجسم، فيه مجاري الالم وبوابات الالم، بحيث لو حطيت في البوابه هنا شيء ممكن تسد بوابه الالم، فالجسم الجزء الخاص بالبوابه ده ما يتبنج. واكثر من كده قال لك ان كل الفهرس بتاع البوابات الالم مرسوم هنا في الكاف، كل الخريطه بتاع الجسم هنا مرسومه في الكاف، مجاري الألم وبوابات الألم. يعني مثلا هنا الكلية، هنا الدماغ، هنا البروستاتا، هنا مش عارف الرحم، هنا ايه، كل الخريطة بتاع مجاري الألم وبوابات الألم مرسومة هنا في الكاف. ايه ده؟ هذه حاجات ما يعرفهاش احنا كأطباء، شرحنا وما لقيناش حاجة. نشوف أعصاب صحيح وبتتفرع، أعصاب حس، أعصاب حركة، إنما حكاية ايه مجاري الألم وبوابات الألم. فدي مثلا حاجة أثبتت إن في الجسم جهاز ما شفناهوش، انك انت تكتشف ان في جوه في جذور الرموش العين في حيوانات عنكبية اللي مش عارف ديمودكس فوليكيولورا من الممدد فيها ورائد، تشوفه بالميكروسكوب الالكتروني. قال ايه ده؟ مجرد تصور ان في عنكبوت جوه العين، يعني دي حاجه شيء مرعب. ان فتحات العرق مليانه بالميكروبات السباحيه، ومهما تغسل ايديك مفيش فايده. الجلد عليه نباتات فطر متطفله عليه، وده كله الواحد شايله على جسمه. يعني ده الواحد فعلا زي ما قلنا جنينة حيوانات بتتحرك. هم حسبوا قال لك يعني الواحد شايل على جسمه حوالي 4000 مليون طفيل، شايلهم على قفاه ودماغه تحت باطه ومش عارف جلده والغدد العرقيه حاجات غريبه قوي. فده عالم خفي غير منظور، ما عرفناهوش الا باستخدام قوى التكبير العاليه. ده غير الكون الكبير ده دوبك ما نعرفش عنه الا كام كيلو متر فضه بعد الارض، وبعد كده مجرد صور ورادار وحاجات بالاستنتاج على البعد كده. الارض اللي احنا ساكنين عليها ما نعرفش الا قشرتها بس، والباقي مسألة استنتاجات وحسابات، ويعني حاجات بطريقة غير مباشرة. زلازل بتحصل ما نعرفش بتحصل ازاي، نظريات بس، وعشان كده ما بنقدرش نتنبأ بيه. انضف مخدة في امريكا
يشوفوها بالميكروسكوب الالكتروني، يلاقوا عليها مش عارف كائنات عنكبيه قد الخرفان ماشيه رايحه جايه، مواشي قطعان من المواشي رايحه جايه على المخده. قال ايه دي؟ بتاكل الفراكه اللي بتقع من الجلد على المخده. عباره عن كائنات من تقرب للعناكب، دقيقه صغيره ما تبانش. يبقى المخده فل غسالات وبتاع واخر وماشي عليها خرفان. عالم خفي مرعب ما وصلناش له الا بقوة التكبير الغريبة الخرافية دي. وبعدين حتى تصور ان تحت باطك مش عارف بكتيريا في 8 ساعات تبقى مليون، في شهر تتكاثر تبقى قد القارة الامريكية. يعني الواحد يغرق في الميكروبات تغطيه وتغط افريقي مثلا. ايه ده؟ طب ليه ما بتحصلش كده؟ ما بيحصلش لان ربنا بحكمته العظيمة عامل توازن غريب، ان كل شيء خلق له عدو. فالميكروبات دي اللي هي كانت مفروض في شهر توصل لتعداد مش عارف قد القارة الامريكية، ما وصلتش. اللي كانت مفروض في 8 ساعات البكتيريا الواحد يبقى مليون، ما حصلش، لان لها اعداء ميكروبات تاكلها. الجفاف والحر والبرد وافرازات الجسم تقضي عليها، الغسيل الكولونيال مش عارف ايه، الفيروسات اللي احنا مش شايفينها بتتغذى عليها. يعني عالم كله مسلط على بعضه، بحيث ان في النهاية في حكمة ربنا ان الكل يعيش. لان لو انفرد مخلوق واحد وربنا اعفاه من الاعداء، هتكون النتيجة ان في ظرف 24 ساعة هيطغى على الكرة الارضية كلها. هم حسبوها، قال لك الصراصير بس، الصراصير لو ربنا اعفاها من الاعداء المسلطة عليها، يعني اعداء الصراصير ملهاش اخر، ميكروبات على حر على برد على قطط على حشرات بتاكل بعضها على الDDT اللي بنستعمله اخيرا ومبيدات الحشرية والى اخره، ثم الامراض اللي بتيجي للحشرات دي بتهلك. لو اعفيت الصرصور اعفي من كل الاعداء، قال لك في 24 ساعة الارض كلها تتغطى بمترين صراصير، سمك مترين صراصير، ما بقاش في بني ادمين ولا قارات ولا حاجة، كله صراصير. فلو انفرد كائن واحد واستقل بدون اعداء يشكموه هيطغى ويقضي على كل الباقي. غريبة ان دي بقى خطة الهية. يقول لك ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض. يعني ربنا بيخبط كل واحد بالتاني، يطلع جبار يطلع له جبار يروح شكمه. حتى يقول لك ايه، وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا. يعني حتى الانبياء ربنا جعل لهم اعداء، جعل لكل شيء نقيض، لكل شيء عدو، لكل قوة مضادة، عشان يحصل توازن. تشوف برضو حكاية التوازن دي في الكائنات، تلاقي الكائنات الضعيفة جدا تخلف كتير، والقوية تخلف قليل. شوف الفيل مثلا يخلف قد ايه، شوف الانسان يخلف ايه، 2 3 4 10 20، انما الدودة الاسكارس مليون بيضة كل مرة، يعني في خلال عمرها 10 20 مليون بيضة. ليه؟ علشان كل الناس اللي ده بيهلك بالحر والبرد والجفاف والادويه، ما تجدش بيئه مناسبه، ما تجدش المضيف اللي هتتطفل عليه الى اخره، فرصتها في الحياه قليله. فعشان كده ربنا ضاعف نسلها. فيعني تبص تلاقي في التوازن الغريب في الكون، ربنا يقوي الضعيف ويجي القوي يكسر مقاديفه، عشان يبقى في النهايه في توازن. ربنا في ايده مقاليد كل شيء، بيده مقاليد كل شيء. فإدارة الكون لما تبص فيها تلاقي فيها حكمة، فدي حكمة ربنا بيها نظم الكون، أصبح لكل واحد فرصة حياة، لأن ربنا في حكمته وفي سنته إن الكل يعيش. يبقى إذن ما فيش واحد فيهم ينفرد، ما فيش لا يمرض ولا هيبقى له عدو قدامه فرصة كاملة، لا، وإلا هيبلع الكون كله. صرصار واحد ممكن يقضي على البشرية كلها رغم كل الإمكانيات اللي فيها. جرادة لولا إن هي ربنا مسلط عليها المهلكات من جميع الأشكال، ومسلط عليها الإنسان بعلمه، ممكن تصبح الصبح تلاقي الجراد واكل جميع أشجار ومزروعات وخضروات العالم. وبعدين لما نفكر في حكاية الخفاء اللي احنا موضوع حلقتنا، نجد حقيقي والله له حكمة عجيبة. يعني تصور ان ربنا يديك بصر وسمع وحس بحيث انك تشوف كل الحاجات دي، فتيجي تشرب كوباية مية تشوف الميكروبات اللي فيها،
طبعا مش معقول هتشرب، ده حاجه تقرف، هترميها على طول دراعك. يعني الميه احنا شفنا الميه فيها ايه، ملايين بتاكل بعضها، فمعقول هتيجي تبص كده يا نهار اسود تروح رامي الكوبايه على طول دراعك. مجرد انك تيجي تحط راسك على المخده فتشوف الخرفان اللي رايحه وجايه دي، يا نهار اسود دي حاجه مرعبه صحيح، ده مش ممكن يجي لك نوم خالص نهائي. وطبعا مهما تغسل فمين 20 فم برضه تيجي تنام نص تلاقي الخرفان رايحه جايه، دي مش عيش. ده غير كمان لو شفت الجن والشياطين والملائكه واللي بيحسب عليك اعمالك واللي بيدون صحيفه حسابك والايه ده كده الواحد من الانزعاج يقع بالسكته القلبيه على طول فورا الحياه. فما بالك لو ربنا كشف لك كمان الاجل وعرفت انك هتموت بعد يومين، او يعني الازعاج اللي هتعيش فيه انت واولادك. يعني فالمساله خفاء كل خفي وظهور كل ظاهر مرتب بحكمه الهيه، بحيث الانسان يقدر يعيش مطمن. لان ربنا اراد بالدنيا ما ارادش بيها انك تعرف كل حاجه، لا ده اراد بيها اختبارك، انك تعرف معدنك وتعرف مكانك ومنزلتك. ادي المساله. فهي الدنيا دار بلاء ودار امتحان، ما هياش مقصود بيها انك انت راجل تبقى عندك اطلاع الهي وتعرف كل شيء في الكون.